ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل فايش سريع بتاع الافران اللي بيتباع في المخابز بره. انا عملت معاكم الفايش الصعيدي وعملت معاكم فايش اقتصادي، والنهارده الفايش السريع. كل ده هتلاقوه على القناه بتاعتي. ماشي. دلوقتي هنعمل ايه؟ ده كيلو دقيق، هنحط له نص كوبايه زيت، هنحط له معلقه خميره كبيره فوريه او خميره عجين. الخميره العجين بتبقى بالمنظر ده يا بنات، بجيبها وبحطها في الفريزر، تبقى بالمنظر ده، يا معلقه كبيره يا 15 جرام خميره عجين، يا ايه معلقه كبيره خميره فوريه، على حسب ما يريحكم. ماشي. هحط الخميره بتاعتي في كوبايه ميه، الميه تبقى دافيه، ما تبقاش سخنه وما تبقاش ساقعه. اللي حابب يعجن الفايش ده يعجنه بلبن يعجنه برضه، بس انا عاملاه ده صيامي او نباتي. ماشي. انا اسفه. فانا عملت ايه؟ حطيت الخميره بتاعتي في كوبايه ميه وحطيت فيها ميه دافيه. ماشي. وهنحط ايه تاني معايا؟ وهنا كيلو دقيق، هنحط له معلقه كبيره كركم. بصوا، معلقه كبيره كركم. الكركم عشان يديله اللون الاصفر زي ما بنشوفه في المخابز بس. ماشي. وهنحط 4 معالق سكر كبار، المعلقه تبقى مليانه كده يا بنت. ماشي. معلقتين كده، 3 4 معالق كبار سكر. ماشي. وهنحط ربع معلقه صغيره ملح، يعني ذره ملح بسيطه، عشان هو اساسا اللي بيبقى الهيش بتاعنا بتاع بره بيبقى محلي مش بيبقى حادق. ربع معلقه، رشه بسيطه او ربع معلقه صغيره ملح. ماشي. حط ايه تاني معانا؟ لو عندك محلب حطي معلقه صغيره محلب، بس انا ما عنديش مش هحط. ماشي. محلب بيتجاب من عند العطار، تجيبيه مطحون، ما تتحنش، تجيبيه مطحون عشان يبقى ناعم. ماشي. انا ما عنديش محلب فما حطتش، لكن لو هتحط محلب حط معلقه صغيره. كده هنشوف الخميره بتاعتنا لو كانت دابت. الكوبايه بتاعتي يبقى كانت دقيق، فلونها عامل كده. اللي حابب يعجن بلبن يعجن يا بنات، بس انا عاملاه نباتي او اقتصادي للناس اللي بتحب الحاجه من غير لبن ولا بيض ولا اي حاجه. هو بتاع بره بيبقى اللي بيتباع في المخابز بيبقى من غير لبن، يعجنوه بميه بس. كده انا دوبت الخميره بتاعتي وحطيتها، وهنشوف الدقيق بتاعنا هياخد كام كوبايه ميه. كده حطينا كوبايه ميه مع وادي كوبايه تاني هدوب لك الخميره اللي في البتاع. يبقى حطينا كوبايه ودي كوبايه تاني. ماشي. حطينا كوبايتين ميه، وهنحط نص كوبايه الزيت. حطوا زيت نضيف يا بنات عشان يبقى له ريحه حلوه في الهاج بتاعنا. نعجن عاد بايدنا، عندك عجان اعجني بيه، عندكيش عجان اعجني بايدك زي ما انا هعجن، مش مستاهله هي عجان. حطينا كوبايتين ميه، وحطينا معلقه كبيره كركم، وحطينا ايه تاني؟ حطينا 4 معالق سكر، ونص كوبايه زيت، وخميره خميره فوريه نحط معلقه، او خميره عجين نحط ايه 15 جرام، او كد الليمونه، او معلقه برضو كبيره براحتكم. ماشي. نفضل نعجن كده لغايه ما ايه العجينه بتاعتنا تتلم. هي هتحتاج ميه تاني معايا. دقيقة عن دقيقة يفرق يا بنات، ممكن دقيقك انت ما ياخدش الميه اللي انا هياخدها دقيقي، يعني تحطي جزء ميه، نحط كوبايتين ونشوف هياخد قد ايه. ماشي. ولو عندك محلب حطي معلقه صغير، ما عندكيش محلب ما تحطيش. دي بقول علشان في ناس كتير هتسمعوا تقول انت ما حطيتيش محلب ليه، يعني هو في ناس بتحطه وفي ناس مش بتحطه. ماشي.
يبقى انا عجنت بكوبايتين ولقيت الدقيق بتاعي محتاج تاني، حطيت له نص كوبايه كده معايا، وهنشوف يحتاج تاني نص كوبايه ولا لا. وافضل اعجن كده لغايه ما اودر الدقيق كله بتاعي. الطريقه دي محتاجه عجين جامد. ماشي. كنت عايزه تصفريه عن كده، حطي معلقتين كركم او معلقه ونص كبيره لو عايزه لونه اصفر زي عن كده. ماشي. انا حاسه ان لونه هيحتاج تاني كركم، فما نحطش على العجين. لو انت لقيتي لونه كده وعايزه تخليه لونه اصفر تاني، تحط في كوبايه في الميه شويه ميه. انا هحط نص كوبايه نص معلقه في شويه الميه دول اللي قاعدين، وهدوبهم عشان ما يتركزش في ناحيه واحده. يبقى انا حطيت نص معلقه تاني كركم كبيره علشان لونه لقيته مش اصفر زي بتاع بره، انا عايزاه زي بتاع بره. ماشي. يبقى حطينا معلقه كركم في العجين ولقيته لونه مش اصفر قوي، فرحت دوبت نص معلقه كبيره في شويه ميه. يبقى كده العجين بتاعي خد 3 كوبايات ميه. خد 3 كوبايات ميه يا بنات. بس انتي ما تحطيش ال3 كوبايات ميه كلهم علشان في دقيق من دقيق يفرق. ماشي. ولو لقيتي لونه مش اصفر، لو حطيتي المعلقه ولقيتي لونه مش اصفر، ما نحطش الكركم على العجين على طول، على العجين كده نحطه على الدقيق، يا نحطه ندوبه في شويه ميه علشان ما يتركزش في ناحيه واحده. ماشي. هفضل اعجن كده لغايه ما اودر الدقيق بتاعي، وبعد كده ارجع لكم عشان ما اطولش عليكم. مش هحط ميه تاني ولا احط اي حاجه تاني، بس هفضل اعجن فيه عشان لازم نعجنه جامد، لازم نودر الميه كلها. ماشي. ومش عايزه اطول عليكم الفيديو، ومش عايزه اقطع المنظر ده علشان في ناس مش بتصدق المقادير اللي احنا بنعملها. يبقى انا خدت 3 كوبايات ميه كيلو الدقيق بتاعي، بس ما تحطهمش انت كلهم علشان في دقيق بياخد ال3 كوبايات، وفي دقيق بياخد كوبايتين ونص، وفي دقيق بياخد كوبايتين بس، على حسب نوع الدقيق. بكرر تاني. ماشي. هفضل اعجن كده، مش هحط اي حاجه تاني لغايه بس ما اودره واخليه يشرب كل حاجه، بيبقى ملزق حاجه بسيطه يا بنات. واول ما بنسيبه بيشرب السوائل بتاعته. شايفين؟ بس هو عايز عجن كتير علشان العجينه تبقى زي العسل كده. يا بناتي بقى بالمنظر ده كده، محطش اي حاجه تاني. لونه كده جميل، لونه اصفر حلو وملمسه حلو، كل حاجه فيه كويس. يعني انت تعجني كوبايتين ونص، لقيتيه بقي زي كده زي العجينه دي كده، تروحي سايباه. لقيتيه تخين عن كده، تحطي 3 كوبايات ميه زي ما انا عملته. ماشي. بس ما تحطيش الميه كلها غير لما تشوفي العجين بتاعك. اهي يا حبايبي، بيبقى ملزق في ايدك حاجه بسيطه، واول ما بنسيبه بيشرب السوائل بتاعته ويبقى في منتهى الجمال. هسيبه عادي يختمر، وبعد كده ارجع معاكم. شوفوا العجينه بتاعتي، شايفين ناعمه ازاي؟ احنا عايزينها كده تعجني فيها لغايه ما تبقى كده، وهتبقى ملزقه في ايدك زي ما ملزقه في ايدي هنا كده. ماشي. هي دي ملمس العجينه بتاعتي. ما تزوديش عن 3 كوبايات ميه، ممكن عجينك ياخد اقل كمان. وكل ما بنسيبها ترتاح شويه بتشرب السوائل بتاعتها، ما تلزقش. هسيبها عاد تختمر. شايفين؟ ابتدت تشرب السوائل بتاعتها، مش هتلزق في ايدك خالص. كل ما بتقعد مش بتلزق. ماشي. لكن هي اساسا في البدايه بتبقى ملزقه زي كده حاجه بسيطه. ماشي. هسيبها عاد تختمر، بعد كده نرجع مع بعض نشوف هنعمل ايه في الفيش بتاعنا، يتضاعف حجمها ونرجع مع بعضين. بصوا يا بنات، بعد ما مرت 5 دقايق بس، بصوا ابتدت تشرب السوائل بتاعتها ازاي وما تلزقش في الايد. شايفين من 5 دقايق كانت بتلزق، دلوقتي بصوا شربت السوائل بتاعتها ومش بتلزق خالص. كل ما تسيبيها كل ما بتلزقش في الايد خالص. ماشي. انا هسيبها لما تختمر هوريها لكم، بس انا حبيت اوريكم انها مش بتلزق. بعد ما سبناها 5 دقايق بس بطلت تلزق خالص. ماشي.
فيعني انتوا لما تلاقوها متلزق ما تحطوش دقيق، لا سيبوها تشرب السوائل بتاعتها وهتبقى زي العسل. اهم حاجه تعجنوا كويس وتمشوا على المقادير بالظبط، وما تحطوش 3 كوبايات ميه غير لما تشوفوا الدقيق بتاعكم محتاج 3 ولا هيحتاج 2.5 كوبايات. ماشي، هنسيبها تختم وبعد كده نرجع مع بعض. هيا بنات شايفين ارتفع حجمه ازاي، زاد عن ما كنا عاملينه. شايفين الكميه فظيعه. هعمل ايه دلوقتي؟ هرش رشه زيت، رشه دقيق معلش انا اسفه. وبعد كده هنقطع نشكل الهيش بتاعنا. هرشنا رشه كده، رشه بسيطه مش كتير، رشه بسيطه كده ماشي. وهنقطع نشكل العجينه بتاعتنا، نشوف هتعمل معنا كم واحد هيش. شايفين مختمره حلوه ازاي؟ شايفين ومش بتلزق عشان خلاص شربت السوائل بتاعتها. على حسب الجو عندك، ممكن تسيبيها ساعه، ممكن تسيبيها نص ساعه تختمر. واول ما يتضاعف حجمها نروح نعملها، يعني نجيبها ونشكلها، نشوف هنعملها كم واحده. نقطعها معانا، يعني مش عارفه اعملها على 3 ولا 4. نعملها على 4 عشان تبقى حلوه، ولا نعملها 3 عشان تبقى كبيره كده ضخمه زي بتاع بره. بصوا نعملها على 3. ادي واحده، عملت 3 قد بعضيهم. اهم حاجه عشان يبقوا قد بعضيهم كده متساويين، يعني تقريبا، يعني مش لازم بالظبط. عادي لو واحد اصغر من واحد ميجراش حاجه. هنعمل ايه؟ نفرده كده، منحطش دقيق كتير يا بنات تحتيه. تفرديه بايدك، بالمنشر، باي حاجه، بالعود، اي حاجه. بس انا فردته بايدي، مش مستاهل ان احنا نعمل بعود ولا حاجه. عجينته فظيعه يا بنات. بس كده نعمل ايه؟ نلفه عاد، نلف رول كده، ما نسيبش فراغات في النص. نلف الرول بتاعنا يبقى لازق في بعضه، علشان لما نيجي نقطعه ما يبقاش فيه فراغات في النص. خلي نشد كده وكده عشان الاطراف تبقى كد من جوه من بره كله كد بعض اهو. بس كده نجيب الطرف ده كده وده كده ونقفله كده بايدينا، عامل زي صبع الفينو. نجيب الطرف اللي من هنا من على الجنب ده كده ندخله من جوه كده، والتاني نعمله كده وندخله في بعضه ونقفل كده. نقفل، لو لزق منك عادي رشة دقيق بسيط، كان هو مش ملزق كده. بس كده منخليش رفيع يا بنات، احنا عايزينه ضخمه كده غليظ كده ماشي. لو عايزاها اكبر من كده الدورانه بتاعته ممكن تعمليه كبير، بس انا هعمل لكم كبير وهعمل لكم صغير ونشوف ماشي. نجيب الصينيه بتاعتي انا دهناها، حط لها ورق الزبده ودهناها زيت. نحط الهيش بتاعنا كده ونساوي كده عشان احنا هنسيبه يختمر تاني. نوسعها كده، شايفين انا بوسعها ازاي؟ بوسع كده عرضه علشان العرض اللي احنا هنعمل فيه هو اللي هيرتفع فيه ماشي اهو كده. كله سوي واحد، يعني قد يا سنت، قد صابعك. ولما تحط علو صابعك يبقى عالي عن صابعك حاجه بسيطه ماشي. ندهنه كده زيت وشه بس في الاخر، ناخد كده وندهن وشه. علشان احنا مش ده نباتي، مش او صيامي، فمش عاملينه بلبن ولا ببيض ولا باي حاجه، فدهناه دهنه زيت علشان تديله لمعه من على الوش، وغير كده تديله يعني لون احمر حلو خالص ذهبي. يبقى رشه الزيت اللي احنا دهناها من على الوش تديله شكل حلو، وما نبططوش اكتر من كده ماشي. نعمل واحد تاني وبعد كده نخلص الكميه وارجع معاكم.
هرش رشه دقيق عشان ما يلزقش، رشه بسيطه. يبقى احنا ما عملناش بعود ولا بمنشف ولا باي حاجه خالص كده، عملناها بايدنا علشان تبقى سهله بالنسبه لكم، تقوموا على طول تعملوا المعجنات بتاعتنا اللذيذه دي، ما تشتروش حاجه من بره. وهتشوفوا الهيج بتاعنا هيقطع معايا كميه قد ايه لما نحمصه مع بعضينا. نعملها كده تبقى مربعه رجليها ماشي. نلفها رول، بس الرول بتاعنا يبقى لازق في بعضه علشان ما يبقاش فيه فراغات في النص. عماله اكرر معاكم ماشي، يبقى عشان ما يبقاش فيه فراغات من النص. نجيب اخر طرف ده كده ونجيبه من فوق كده، شايفيني انا بعمل ايه؟ ونقفل كده كانت بتجرسيها والسكر احنا عملناها كده. نجيب اخر طرف ده كده نلم كده كله مع بعض. احنا المنعكش ده كله عم نجيبه من تحت في الصينيه من تحت او في الصاجه من تحت. نجيب الطرف التاني كده ونقفل كفل كفل كده ونروح عاملينه كده معانا. وبعد كده نعمله كده علشان يبان عريض. احنا عايزين شبه بتاع بره بالظبط، هيطلع احلى كمان، وهتبقى وفرتي وعملت حاجه نظيفه في بيتك، حاجه زي العسل. بس كده نعمل ايه؟ نسويه كده بالعرض، نفرد كده بالعرض، بس مش نفرد كتير يعني، نسويه كده بالعرض عشان العرض اللي احنا هنعمله بيه هو اللي هيعلى عليه. كده ناخد زيت برضو ندهنه من على الوش قبل ما نسيبه، هيختمر تاني وهنسيبه يختمر. فاحنا ندهنه في الاول علشان ما نبططش الخمر بتاعه، ما نفشش خمره بعد كده. لو لقيت انت حاطه كتير على واحد تحطي الثاني زي ما نكتبش الزيت يا بنات، احنا عايزينه مجرد لمعه بس من على الوش. ولما تحط صبعك كده هيبقى كد صابعك مرتين، يعني احنا لو حطيت صبعين كد صبعين علو وكد صبعين عشان نسيبه يعلى تاني. انا بعمل كده بوسع المسافه بتاعته. نعمل التالت معانا رشه بسيطه دقيق. انا ما قطعتش الفيديو يا بنات علشان تشوفوه بالظبط. اهو يا حبايبي كده، ونلف كده رول، بس الرول بتاعنا يبقى مقفول على بعضه، ما يبقاش فيه فراغات، عشان الفراغات اللي هيختمر عليها ما يبقاش لما نيجي نقطعه ما يبهدلش مننا، لكن لما يبقى لازق على بعضه يبقى احسن ماشي. نجرسها كده كده، نسويها كلها كده بعضيها، نشدها من هنا ومن هنا. نجيب اخر طرف ده كده لفوق ماشي، ونجيب من الناحيه التانية كده الطرف ده برضه لفوق. دخلناها كلها في بعض، نعملها كده نلمها كده على بعضها. نجيب الصينيه بتاعتنا او الصاجه نحطها فيها كده ونعمل كده نعرض، خليها تعرض، مسافتها تبقى عريضه بس، ونسيب مسافه بين كل واحد وواحده عشان لما يختمر ما يلزقوش في بعض. ولما تحط صبعك جنبه هيبقى علو صبعك مرتين، يعني المسافه بتاعته علو صبعك مرتين، ولسه هيختمر تاني. اول ما بنسيبه بيختمر. بس كده يا حبايبي. هعمل ايه انا دلوقتي؟ هسيبه عادي يختمر، نسيبه ساعة نص ساعة على حسب الجو ما عندك حر. واول ما تلاقي شكله اتغير، اتضاعف حجمه، نروح عاملين ايه؟ هوريهولكم، خليكم فاكرين منظره كده. وبعد كده هوريكم احنا دهنا زيت برضو من على الوش،
هنا السمنة قليلة، هزود حتة. الزيت اللي عملناه من على الوش ده كان البيض واللبن اللي احنا بنحطه في الفطاري او في الحاجة اللي مش نباتية. ممكن تدهني وشه بيض او لبن، ماشي، وما تحطيش الزيت، لكن دهنته زيت علشان يدي لمعة، يدي تحميرة حلوة من على الوش. بس كده يا حبايبي. انا هعمل ايه؟ هروح احطه في مكان دافي، اول ما يختمر ضعف حجمه هروح اوريهولكوا. بعد كده نولع الفرن على 180 ونسوي الهيش بتاعنا. هاي يا بنات الهيش بتاعنا، بصوا اتضخم ازاي، بكم قلبصه كيف. بصوا يعني كد اربع صوابع في بعضيهم عليه. بصوا شايفين علو عن الصاجه، علتين عن الصاجه بتاعتي، يعني كد ما عملناه مرتين، يعني بتضخم بقى كد كده. ماشي، هعمل ايه دلوقتي؟ اولع الفرن بتاعت اول ما تسخن. هدخل على 180 ونهدي النار لما نحسه انه استوى. هدي النار علشان يطيب ناسس، ولو وشه ما حمرش نولع الشوايه من فوق. ماشي، راح ادخله الفرن، اول ما يستوى هوريهولكم تاكلوا احلى هايش سريع ولذيذ منتهى الجمال. هاي بنات الهيش بتاعنا، انا اول ما طلع من الفرن رحت عملت ايه، تدهنيه ميه، او لو عندك بخاخه رشيه ميه كده، رشيه ميه وهو طالع من الفرن على طول نرشه ميه. ما عندكيش بخاخه تقبلي ايدك ميه كده وتدهنيه دهنه كده من على الوش كده بايدك مبلوله ميه علشان يفضل الوش بتاعه طري. وبعد كده رحت غطيته بالفوطه، وسبته لما برد خالص. دلوقتي هو بارد. ماشي، انا المقطع ده وانا بصوره الموبايل ما كانش شغال. اول ما طلع من الفرن رحت دهنت ايدي ميه او بالبخاخه ودهنت وشه كده ميه من الحنفيه عاديه، مش تكبي كب، لا، تدهني ايدك، تبلي ايدك بله بسيطه وتروحي دهناه كده من على الوش وتروحي مغطياه وهو سخن، وتسيبيه لما يبرد خالص، يبقى زي كده بارد خالص. نروح نطلع ونقطع. هنقطعهم ازاي؟ هوريكم نقطع ازاي الهيش بتاعنا اللذيذ زيه زي بتاع بره بالظبط. احنا هنقطعه، ما نقطعوش تخين وما نقطعوش رفيع قوي، نقطعه كده يا بنات علشان بحس ايه لما يتحمص يبقى ايه، شايفين من جوه؟ مش عارفه واضح ولا لا، بصوا شكله جميل ازاي، تحفه فظيع، احلى من بتاع بره. بس اهم حاجه ما نقطعوش وهو سخن، لما يبرد زي بتاع بره ولا لا. ده بصوا هو منتهى الجمال ازاي، فظيع، شايفين زي العسل. وهنحمصه هيبقى زي العسل. نقطع السمك ده يا بنات، ولا تخين ولا رقيق. شايفين هو اساسا احنا مطيبينه ازاي، بصوا مسويينه ازاي، شايفين مسويينه ازاي، منتهى الجمال، طري خالص اهو، طري. اول ما برد معايا رحنا نقطعه، شايفين من جوه، شايفين منتهى الجمال ازاي، لذيذ وريحته عسل حكايه. انا هقطع كله يا بنات وبعد كده اوريهولكم في الاخر، بس انا حبيت اوريكم كم واحده معايا، وبعد كده لما اخلص الكميه كلها هوريها لكم. انا قطعت دول معاكم بس عشان اوريكم شكلهم بس زي بتاع بره ولا لا. بصوا في منتهى الجمال ازاي، ولسه لما يتحمص معانا هيبقى لذيذ ومجرمش وزي العسل. انا هقطع الكميه كلها دي وبعد كده هجيب صاجه وهوريكم هنحمصه ازاي. هيا بنات الهيج بتاعنا، بصوا رصيته كل واحده جنب التانية في الصاجه، ما يبقوش فوق بعض، يبقوا كده جنب بعض واحده واحده. شايفين كل الكميه بتاعتي دي بكيلو دقيق بس، شايفين كميه كتير. قطعناها، ما قطعناهاش تخينه ولا رفيعه، وبعد كده رصناها على الشبكه او في الصاجه بتاعتي. بس المهم اهم حاجه تكون واحده جنب بعضيها زي كده، كل واحده جنب بعضيها. هولع الفرن بتاعتي، اول ما تسخن الفرن ههدي النار خالص واحط الهيش بتاعي واسيبه لما ينس مع نفسه، ما عليش النار عشان ما يتحركش، احنا بنشمعه. ماشي، فيبقى انا هولع من تحت بس، اول ما تسخن الفرن اوطيها خالص تبقى زي الشمعة صغنونة خالص عشان يطيب يبقى مجرمش وزي العسل. لما يستوي هوريهولكم، او لما يتحمص هوريهولكم.
يا بنات الهايش بتاعنا او الفايش، بص اللي عملناه سريع واقتصادي بامانه يا بنات، احلى من بتاع بره بكتير. بص كميه قد ايه، يعني يجوا 2 كيلو عملناهم بكيلو دقيق واحد، عمل جمع كميه كبيره. وفرت وحاجه نظيفه في البيت وطعمه في منتهى الجمال بجد. بس اهم حاجه تحطوها واحده واحده زي ما وريتكم كده جنب بعضيهم، وتهدوا النار. اول ما الفرن تسخن توطوا النار خالص زي الشمع، هيتحمص معاكي يبقى طيب. بصوا في منتهى الجمال، فظيع خالص. بصوا السمك بتاعه مخليش غير كده زي كده يا بنات، هو مصمت بس من الفرن. شايفين شكله فظيع فظيع، شكله وطعمه في منتهى الجمال زيه زي بتاع بره واحسن. بصوا شايفين نكسر ازاي، بصوا اتكسر معايا في ثانيه. شايفين اول يعني توطي النار وتسيبيه في الفرن هيتكسر معاكي وهيتحمص ويبقى زي العسل. اتمنى تجربوه، اتمنى تشتركوا في قناتي على اليوتيوب، اتمنى اكون ضيفه خفيفه عليكم واكون فدتكم بحاجه بسيطه. وفرنا وعملنا حاجه كويسه، طعمه في منتهى الجمال فظيع يا بنات. جربوها الوصفه دي، حلوه حلوه بجد. باي يا حبايبي، اهم حاجه زي ما قلت لكم تهدوا النار خالص. اول ما الفرن تسخن تعملوها زي الشمعه صغنونه خالص، واول ما تلاقي تمسك واحد تدوس عليه كده تلاقيه تحمص معاك، تروح طافيه الفرن وسايباه في سخونة الفرن شويه. وبعد كده تروحي حيشاه وحطاه في طبق في اي حاجه تاكلي منه في الصيام، سواء نباتي او صيامي، طعمه في منتهى الجمال. يا حبايبي متنسوش يا بنات تشتركوا في القناه عشان القناه ماشيه بطيئه خالص. لو عجبتكم الوصفه بتاعتي شيروها على الصفحات بتاعتكم علشان الفيديو يوصل لاكبر عدد. يا حبايبي.